السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعلمكم ما فائدة command block في ماينكرافت. هسه نبدأ شهادة، بسم الله. okay، بي هواي هي يعني فائدة. سنعلمكم كيف تجيبه. تكتب /caves @new command block، دوس enter، اجا. بس يعني بعض يعني التحديثات القديمة ما يصير. ترجع هنا اسمك الدور 103 7 وتدوس enter. اسمك يعني ما صار، يعني انا غير. المهم، هسه اول فائدة له هو شو اسمه التنقل. تدوس على هاي، شوفوا اجيت هنا دا اتنقل. انا هسه هنا انا اريد اروح لهناك، ادوس اللي هي اتنقل. صح، نبدأ الشرح على طول وبسم الله. اول شي تحتاجوا فشي العودة تخفيه، لو تحط ال command block ورا، تكتب الامر هذا /TP هاي. هنا تكتب تحط هاي، تكتب مثلا يعني اريد تكتب المكان اللي تريد له، تدوس على F3، والله تطلع لك القائمة. تشوفون هذني، تشوفون هذني الأربعة هاي، هذني الاثنين وهاي الرابعة اللي يمهم هاي. ما اقدر اطلع. هسه هنا تمشي، مثل هنا يقول لي 150، مثل اريد اجي على هاي ال block. خلنا لازم تحفظون هذني الثلاثة، ال Z وال Y وال X، 150، 4، 108. شو اسمه الأربعة تستفاد يعني العلو مالتك، العلو. وهاي ما أدري ايش باقي. هسه 150، 4، 108، 150، 4. 150، 4، 108، تدوسون عليها. هسه تحطون هو اي شي والله يشغل command block، تدوسون عليه بس بلوكة واحدة هنا يعني. وهذا اول شي. يعني اذا تريد ترجع تسوي همات نفس الشي، وتجي على الرقم هذا اللي هنا يعني. والشغلة الثانية تقدر تخلي الوقت بس يعني ليل، بس تخليه. اشوفوا بس حط هاي، هسه كله راح يصير ليل، يبقى الليل الى الابد، يبقى الليل ما حيروح. وتقدر هم تسوي صبح الى الابد، شوفوا كله صبح. وهسه نعلمكم الشرح على طول بسم الله. اول شي تحتاج هاي block وولاعة، شو يسمونها، وهيك تسوون خطأ، هيك تسوون تحطون وهيك، وهنا فوق وهنا فوق هيك هالشكل. وهسه تجيبون ال command block، هنا تكتبون /time set. اذا تريدوا صبح تكتبون /time set 1500. شوفوا كله هسه صبح، هاي دا تصير. اذا تريدوا ليه تكتبون /time set 15,000. والله هيك كله ليه. هسه انا اريده صبح، صبح كله. وهذا الفشي ثالث احسن شي لسه عجبني بماينكرافت. خلينا ندخل الوحش. خلينا ندخل الوحش. هذا. هذا احسن من هذني الاشياء، من احسن شيء عجبني بماينكرافت. اول شي هاي ندوس عليها عليه حط حط حط. لا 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 لا، ليش خطأ نسويه بهذا الأمر. لا، هيك اي هيك. هاي هذا احسن اشياء اللي عجبني. شوفوا مو تعطيك الروح، هاي تدوس الثانية مرتين، هاي خطأ بس لا كلهم مسوين خطأ. اي مو هاي تدوسها، تدوس الثانية. شوفوا ايش قد روحي صارت هيك، شوف ايش قد روحك تبقى تزيد. شوف ايش قد روحي صارت. شوفوا هسه نبدأ الشرح على طول. بس واي شيء شغلة تحطون ال command block، تحطون يما اي block، تحطون اي شيء شغلة، تكتبون effect at p. اذا الروح الزايدة 21 و شو اسمه هاي، وتكتبون 100 100 هنا 100. هسه تدوسون، انا هسه حاط الجرعة حليب. يلا روح. ايه راح. ما شنو ما ادري. المهم هسه هو هذا تحطوه، هو هذا الامر اللي تحط، هو هذا الامر هسه هذا اللي كتبته هنا، هذا تحطوه وتدوسون على المقبض هي تشتغل ثاني لانه دايس عليه. وهاي مال الروح، ترى هي بس مو تزيد الروح، بس يعني تخلي اكثر. هاي هنا تزيد الروح هيك. اقول لكم command block، هاي اي شي شغله effect at p، رقم 10، رقم 100، رقم 100، تدوسون عليها يعني يصير. وثاني احسن شي لسه عجبني بهذني 17 وحدة، تدوس عليها يا علي. لا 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 لا، ما مزيد. إيه الساحن عليكم كيف تسويه. بسم الله. هذا الأمر خلينا نوخره. هنا تحطون رقم 8 effect at p 8، وتحطون مثلا 100، عايف مساحة 100 100 هيك، وتدوسون عليها. شوفوا حلو مثل هاي، يعني قفزة طويلة وتحط مي. والله هيك قفزة طويلة كافية، ما اريد. ايوه هماتين، هذا همات من احسن الاشياء اللي عجبتني بماينكرافت هو السرعة. شوفوا ايش قد سريع، شوفوا السرعات، شوفوا السرعات. هذا من احسن الاشياء اللي عجبني بماينكرافت. راح نعلمكم كيف تسووها. حد القفزة ما راحت القفزة لسه بعد. تسوين ال command block، اي هو تكتبون نفسه الامر، تكتبون هنا بدال ما تكتبون effect at b 1 100 و100 شي وتدوسوا ثاني دايس وتدوسوا، ها هي تصير لكم. تقولون تشون سرعاتكم. ايه، وخامس احسن شي عجبني بيهن هاي جرعة الغثيان. شوف، شوفوا شوفوا، قمت، شوفوا شلون قمت ازوع. حاطها شوية ثواني، بس راح نعلمكم كيف تسويها. تكتبون effect at b رقم 9، رقم 9، رقم 9 ورقم 10. مو كاتبين effect at b رقم 10، رقم 10. اذا تريدوها اكثر، هاي من هنا، يعني اكثر الوقت. اخير احسن شي لسه عجبني جرعة العمى. شوفوا شلون، يعني كأنما هيك فيلم رعب هيك، يعني هذا مرة عجبني هيك صراحة. هيك شوفوا كأنما هيك يعني فيلم رعب. وهسه راح نعلمكم كيف تسوون. تروحون على الأمر، تكتبون effect at b 15، وهنا فرضا 10 10، تدوسون عليه بسرعة. ويعني اكو بعد يعني وايد، هنا اكو 27 وحدة من هذني، انتو اريدكم تستكشفوها بروحكم. هاي اكو من 1 لل27، 3 حطوها 1.9. هنا اكو من 1 لل27، انتو استكشفوها بروحكم. وهذا كان كل شيء، اتمنى استمتعتوا. لا تنسى اللايك والاشتراك والتعليق، واذهب الى قناتي واضغط على زر ال subscribe لتبقى فيها، ومع السلامة.